شكل لي الصراصر معلم، شكل لي الصراصر، حط لنا صرصور مقلي لهون وواحد مسلوق لهنيك، ومشينا هي الحرمة عبيلة جربوع مقلى بالزيت من عند عمكن أبو عجاج للحلويات، يعني عنوانه سنموت بعد قليل. مرحبا رفقاتي، جبت لكم اليوم الحلونجي أبو عجاج. يعني هذا أبو عجاج ما في معه أي مزح أبدا. شايفين زيتاته معكرين وبقلبن جناح نحلات وجناح صراصر طيارين. بنجيب سكر طبعا بنفضيه بقلب الزيت المتعكر المتوسخ اللي صار له 6 شهور ما مغير. طبعا هذا الخط تبعه هذا بقلم الشنيار، يعني مو حيطة نقطة حمراء، حيطة شخط أحمر. هذا بيجي يعني مستواه أعلى. بفضي 4 أكياس 5 أكياس طحين قطة مسهلة. طبعا يعني شايفين انتو شلون لابس لكم تشرشف بيته بتغطوا فيه بالليل، بفكه هو بيطلع فيه على الشغل الصبح وبقول يا هبل وبتوكل. ايه نعم. من ثم بحط هذا طحين الميت، وبجيب شوي من عصارات هضمية فرس النهر صفية موتى، وبعجنهم مزبوط، وبفضي عليهم مية سحرة لطرد الشياطين، وبخلط بايديه. طبعا هون عنا سر النظافة، بفضي هون سمنة، الله اعلم ايش هالسمنة. المهم اليوم طبق الحلو غير شكل، طبق الحلو غير شكل، يعني الحلو عليك والكفن علينا ولا تاكل هم. شوفوا شوفوا على الفن، يا سلام. صب صب يا ابو عجاج والفك يا ابو عجاج، معلقة ابو عجاج لا تحتاج. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، لك حركاتك يا ابو عجاج. ابو عجاج ما عنده اي مشكلة، جيب سيخين حديد هدول فكوا فيهم اذا بتعرفوا الدواليب، مشان يطالعوا قشرية الدولاب، يطالعوا الكابتشوك ويحطوا غير كابتشوك لاستيك تاني للدولاب، فكوا فيهم هدول. ابو عجاج موسيل على الدنيا كلها، وحاطط هالسيكارت الحمراء ورا اذنه، ومجهز وضعه نظامي 100%، وعبالي بهالزيتات، وحاشي هون حاطط بتمه كمان قرصين فلافل، وماشي وضعه. واهم شي انه طالع من البيت ولافف وراها الحرام هذا اللي جايبه من البيت، الله اعلم منين. ابنه كان يسحب الغطا من على ابنه وماله مغطيه، ومتغطي فيه هو، ومفضي قلم الشنيار على راسه، راسم لي نقطتين ثلاثة عم بتسلى. الهنود يعني شلون بدي اقول لكم، بقفوا الصبح قدام المراية طلع هيك على وجهه، يعني ايش بدي اساوي انا مثلا؟ قبل هالمرة حرقت حالي في الرماد، اللي قبل المرة مثلا سبحت بالجمر، اللي قبل بمرة مثلا نطحتني بقرة متيسة. يعني بطلع هيك ايش ناقصه، بفتح على صندوق العدة بطلع هيك في مثلا قلم شنيار احمر اخضر، ايه برسم هيك 3 نقط على هون، على اذنه مثلا نقطتين خضر، على كعيب اجريه مثلا هيك، ايه هيك بخاخ سبراي يعني تبع الدهين الابيض. يعني هواي هواي، هي الشغلة كلها هواي بهواي. هون عم بحكي مع الجيرو تحت ايده، عم بعلمه المصلحة، يعني عم بقول له بدك تضل هيك بهيم، اذا تضل هيك بهيم انا ما بعلمك. عم بقول له انا هدول القراص المشبخ ما حدا بكل الهند بتفتل دنهي كلها، اذا بتلاقي مثل قرص مشبكي انا بتاخذ طلبك. عم بقول له يا معلم، قال له خراس ولك بدك تتعلم، بدك تروق انت تجيب السنفيران بايدك. نسيت اخبركم لانه هن بحطوا سنفيران باول الطبخه بالعجينات، يعني لانه بتخضر، سم الفيران بخضر. المقبل على هالطعام هذا بحس فيه نكهة خاصة، يعني بحس حاله عم بنأذى، يا سلام يا سلام. عم فضي هون ابو عجاج بقلب الطنجرة. يا سلام يا سلام عليك يا ابو عجاج. هدول مشبح بس كبار شوي، يعني راس مشبح بس كبار. في منهم بيقولوا لهم سيالات، في منهم بيقولوا لهم قطايف، يعني حسب تسمية البلد. بس عمكن هون ابو عجاج مصر يعني انه يشهيكن، بس حفيان الزلمه. شوفوا حرام يعني انه بارك وعم بيشتغل وكذا، بس حفيان، ما لابس شي باجريه، ولا انه بخفافته عم بيشتغل ولا لا لا لا، حرام الزلمه انه شالح من اجريه وايديه كذا، بحك راسه وبحك اجريه، يعني عادي ما في مشكله. لانه يعني انا حسب ما خبرت من المستوصفات الهنديه قالوا لي هذا الزلمه كتير بعقم الاكل، يعني ولا مره جانا من عند ابو عجاج انه واحد متسمم. ابو عجاج، ابو عجاج غير شكل. شوفوا الطناجر عم تضوي ضوي، شوفوا ترامس المي اللي بشرب فيها من جوا مبينين من هون. شوفوا على هذا الورق هذا والله ورق موكلي جيب، بحط لك اياها بورق موكلي. ليش تجيب لك ورق جرايد وتحل عليها الالوان؟ يا سلام يا سلام.